بون بسم الله. نبداو بالشابتر 1. قلنا في الشابتر 1 circuit électrique et 6 paramètres. Donc premier titre, la présentation des divers paramètres d'un circuit électrique. Le circuit électrique constitution. Tous les circuits électriques seront composés d'au moins 4 éléments: le générateur, les récepteurs, les conducteurs et la protection. Donc, le générateur, appareil qui fournit d'énergie électrique, pile, alternateur, entre parenthèses, le récepteur, appareil qui reçoit l'énergie électrique et la transforme en une autre énergie, entre parenthèses, tous les appareils électriques. Troisième élément, les conducteurs. Conducteurs, éléments qui relient électriquement le générateur et les récepteurs. Entre parenthèses, conducteurs, interrupteurs, etc. Quatrième élément, les protections. Les protections. Bon. نعاود نتكلم بالدرجة. قلنا لي سيركوي الكتريك تتكون، ولا جميع لي سيركوي الكتريك على الأقل تتكون من 4 عناصر، ممكن تكون 3، ولكن في أغلب الأحيان من 4 عناصر وأكثر. العنصر الأول قلنا هو الجينيراتور. الجينيراتور نقصد به المصدر نتاع الطاقة الكهربائية. في بعض الأحيان يكون بيل اللي هي بالعربية البطارية، وفي بعض الأحيان الترناتور هو المولد. دونك دوزيام إليمون اللي هو ريسيبتور. الريسيبتور قلنا c'est un appareil qui reçoit l'énergie électrique et la transforme en une autre énergie. دونك نقصد به هو الجهاز الذي يستقبل الطاقة الكهربائية ويحولها إلى طاقة أخرى. ممكن تكون طاقة حرارية، طاقة ضوئية، طاقة ميكانيكية، كما على سبيل المثال لموتور. كما الموتور سواء كان موتور كورو كونتيني أو موتور الترناتيف، راح يستقبل الطاقة الكهربائية ويحولها إلى طاقة حركية. Bon, troisième élément, les conducteurs. Les conducteurs هو العنصر اللي يربط ما بين هو العنصر الرابط كهربائيا ما بين مصدر التيار الكهربائي والجهاز المستقبل للتيار الكهربائي. دونك في اغلب الاحيان راح يكون الكابل الكتريك. في اغلب الاحيان يكون كابل الكتريك هو الرابط ما بين المحرك وما بين مصدر التيار الكهربائي والجهاز الكهربائي. كاتريام إليمون اللي هو لي بروتكسيون. لي بروتكسيون في أغلب الأحيان راح يكون فيزيبل ديجونكتور. دونك لي بروتكسيون ههم احنا ما نتكلموش عليهم بزاف في هذا السمستر، راح نتكلموا عليهم في الدوزيام سمستر في الموديل نتاع ايكيبمون الكتريك. رايحين نحكيو كاين شابتر كامل يتكلم على لي زاباراي دو كوموند لي زاباراي دو بروتكسيون. ثم رايحين نفهموا اكثر واش نقصدوا بال les appareils de protection qui sont les visibles, les disjoncteurs, etc. Le relais thermique, etc. Bon, راكم هنا تشوفوا بلي كاين شيما سيمبوليك ريبريزونطاسيون. عندنا هنا الشيما الاولى اللي راح تكون على غوش اون جينيرال. عندنا جي نقصد بها الجينيراتور، وعندنا ريسيبتور، وعندنا الكابل الكتريك اللي هو كوندكتور يكون يربط ما بين
ما بين الجينيراتور اي ريسيبتور. دونك اوسي كاينه انتريبتور من تحت. دونك وفي الشيما في الكوتي الاخر اون الكتريسيتي. دونك هنا عندي انتريبتور، عندي لا لامب نقصد بها هنا لا لامب هي راح تكون ريسيبتور نتاعنا. وعندي دو فيزيبل اللي هنا نقصد بها لا بروتيكسيون نتاعنا. اي عندي كابل الكتريك اللي نقصد به هنا لي كونديكتور اي اوسي انتريبتور. بون لي كونديكتور اي ايزولون. دونك اون عرب الموصلات والعوازل. دونك رانا عرفنا من قبل ان لكل نحن كنا عارفين من قبل على حساب ما قريتو نتوما في التروازيام اني ولا في الترمينال بريباراسيون تاع الباك. عرفتوا الذرات والالكترونات اكسيتيرا. دونك احنا عرفنا باللي لكل ذره في كل ماده معينه رقم محدد من الالكترونات، هذه معروفه. دونك هذه الذرات لمواد معينه تلقاها تحرص على الالكترونات نتاعها بشكل مختلف على حساب النوعيه تاع الماده. نعاود توجد ذرات لكل ماده. دونك هذه الذرات تلقاها تحرص بشكل كبير على الالكترونات نتاعها. دونك وهذا الحرص يختلف من ماده الى اخرى. دونك كما قلنا هذا الحرص اللي يختلف على حسب المواد. وفي بعض المواد يسهل التخلي على الالكترون او اكثر بسهوله، في حاله ما اذا ادخلنا عليها على هذه الذرات عامل خارجي. وفي بعض الذرات من المستحيل التخلي على الالكترونات نتاعها حتى ولو طبقنا عليها عوامل خارجيه التي تساعد على تحرر الالكترونات. دونك في الحاله الاولى التي يسهل التخلي عن الالكترون واحد او اكثر تسمى كوندكتور اي موصلات. اما الحاله الثانيه التي يصعب التخلي عن الالكترونات تسمى العوازل. دونك عندنا اكزومبل نتاع لي كوندكتور نتاع الموصلات. عندنا الكويفر، النحاس، الومنيوم، ليتون اي النحاس الاصفر هو ليتون. تولي ميتو كما نقول جميع المعادن تعتبر موصلات. اما العوازل عندنا المواد التي لا توصل تيار كهربائي كما لي بي في سي، كاوتشو، بابي، الاوراق كما نقولوا المطاط، الاوراق، تيسي اقمشه، الزجاج فير، الصابل، الرمل اكسيتيرا. Le point deuxième هي les circuits ouverts et les circuits fermés. Donc regarde bien la figure 1 à la gauche. عندنا هنا circuit ouvert. circuit ouvert كي نقول circuit ouvert c'est-à-dire l'interrupteur ouvert O. دونك انتم رايحين تلقاو في بعض ليزاباراي تلقاو مكتوبه او اف او او نقصد بها اوفر. دونك في السيركوي غوش راح نشوفوا لا لامب ne fonctionne pas. دونك لا لامب كي تعود الانتريبتور اوفر لا لامب ne fonctionne pas ما راهيش تشتغل. دونك في لا سيركوي فيرمي لما تكون الانتريبتور فيرمي ستادير مغلوقه، يعني الالكترونات راح تمشي في لي سيركل نتاعي وبالتالي لا لامب فونكسيون راح تلقاو اف فيرمي او فونكسيون.
عندنا autre point اللي هي le courant électrique. Donc, à la borne positive du générateur, il y a un manque d'électrons. Celui-ci ici, donc de capteurs d'électrons afin de rétablir son équilibre électrique. Il y a donc un mouvement ordonné d'électrons libres dans la matière. Ils se déplacent de la borne négative vers la borne positive. Se déplace d'électrons va créer des réactions à appel effet du courant électrique. Donc, قلنا في هذه النقطة اللي هي نتكلموا عليها لو كورون إلكتريك ولا التيار الكهربائي. عندنا هنا على حساب الرسم هنا عندنا دو بول قطبين. عندنا البول البورن بوزيتيف وبورن نيجاتيف، القطب الموجب والقطب السالب. في الطرف السالب للمولد هناك نقص في الإلكترونات، لذلك تحاول التقاط الإلكترونات لاستعادة توازنها الكهربائي. دونك هنا راح تكون كاينة حركة إلكترونية منظمة. الحركة الإلكترونية المنظمة للإلكترونات الحرة اللي راهي ليبر في المادة. دونك ينتقلون من القطب السالب إلى القطب الموجب. لماذا؟ لأن احنا عم بالنا باللي الإلكترونات ذات شحنة سالبة، سيتادير رايحة تمشي من القطب السالب إلى القطب الموجب. دونك هي شحنة سالبة، ومن الجهة الأخرى كاين القطب الموجب، راح يكون كاين تجاذب، وبالتالي الإلكترونات هنا راح تمشي بشكل منظم ناحية من القطب السالب إلى القطب الموجب للمولد. دونك هذه الإزاحة نتاع الإلكترونات راح تنشئ لنا تفاعلات تسمى بالليفي دو كورون إلكتريك، أي تأثيرات التيار الكهربائي. Bon, effet de courant électrique. Donc, le déplacement d'électrons libres dans le conducteur va créer des réactions. Donc, راح تكون كاين الرياكسيون هنا على حساب لا ماتيير، على حساب النومبر نتاع الالكترونات، على حساب سيرتو هي متعلقه اكثر بلا ماتيير، بالماده، نوعيه تاع الماده. دونك في بعض الاحيان راح تكون عندنا ايفي كالوريفيك او انتر بارونتيز ايفي شالير. دونك هنا الازاحه ولا التاثير نتاع الالكترونات هنا بعد الازاحه راح تمد لنا تاثيرات حراريه. على سبيل المثال كما اللي في الشيما اللي نشوفوا هنا، راح نشوفوا كما المكوات بالعربيه مكوات، ولا البلاك اللي استعملوهم في الشعر، لي ريزيستونس اللي ندفيو بها ولا يطيبوا بها في لا شومبر في لا سيتي. هذا كل ناتجه عن الحراره دي، ناتجه عن التاثير نتاع الازاحه نتاع الالكترونات. دونك عندنا اوسي ايفي لومينو، تاثيرات ضوئيه كيما لا لامب اللي نعرفوها من قبل. عندنا ايفي مانيتيك، دونك ليفي مانيتيك توجور نحن نلقاوها في لي بوبين كيما لي بوبين تاع لي موتور الكتريك. دونك حنا من بعد راح نشوفوا في سورتو في الدوزيام شابيتر، في الدوزيام سومستر رايحين نعرفوا لي موتور الكتريك، تما تعرفوا التاثير نتاع انتقال الالكترونات ولا انتقال ولا مرور تيار الكهربائي في سلك على شكل بوبين، كيفاش يولد لنا تأثيرات مغناطيسية. عندنا اوسي ايفي شيميك، عندنا كما لي باتري دونك
عندنا اوسي عندنا ايفي فيزيولوجيك كيما اللي في الكور تاعنا، احنا في الكور تاع الانسان. دونك كون يمر التيار الكهربائي علينا ولا حيكون اكيد حتكون كاينه تاثيرات فيزيولوجيكيه.